واستكمالا لموضوع أسرار العلم من الكتاب، سنتحدث عن التصنيف الثالث، العلم اللدني وعلم الغيب، وهو من علوم الكتاب الموازية للعالم المنظور لنا. وكما قلنا إن أول ما خلق الله القلم، وكتب القلم كل المقادير والأقدار لجميع خلقه إلى يوم القيامة، فمستقبل العالم مخبأ في كتب الله، وهو ما يسمى بالغيب المطلق. والغيب نوعان: نوع نسبي أي ما غاب عنك لكنه حاضر لآخرين، فمثلا حادثة حدثت في مدينة بعيدة عنك لا تعلم عنها شيء، فهي غيب بالنسبة لك، لكنها علم الشهادة وحاضر لمن شاهد الحادثة. والغيب المطلق وهو ما سوف يحدث في المستقبل، وهذا الموضوع بالذات موضوع شائك وبه لغط كثير. وإذا جاء الكلام عن التنبؤ وأخبار المستقبل، أول من يظهر لنا اسم نوستراداموس المتوفي 1566 ميلادي، وهو صيدلاني ومنجم فرنسي، نشر مجموعة من النبوءات في كتابه النبوءات، وصدرت الطبعة الأولى في عام 1555 ميلادية، والتي أصبحت منذ ذلك الحين مشهورة في أنحاء العالم. ويحتوي الكتاب تنبؤات بالأحداث التي سوف تحدث في زمانه وإلى نهاية العالم الذي توقع أن يكون في عام 3797 ميلادي. وكان يقوم بكتابة الأحداث على شكل رباعيات غير مفهومة، ونسب له العديد من النبوءات للأحداث الكبرى في العالم، فضلا عن أعمال تنبؤية أخرى مزعومة. لكن نصوص التنبؤات هي نصوص عامة وليست دقيقة، وتحتوي على تنبؤات لم تحدث، وهي تنبؤات تم ترجمتها لإثباتها، ولم يعرف عن طبيعة الأحداث التي تنبأ بها إلا بعدما حدثت، وتعتبر من علوم الكهانة والتنجيم، فيها الصحيح والأكثرية منها غير صحيح. وفي المواجهة سيدنا يوسف عليه السلام، ونحن ليس بصدد شرح كامل قصة سيدنا يوسف مع أبيه يعقوب عليهما السلام، فلمن أراد الاستزادة فعليه بصورة يوسف، وهي صورة بها كامل قصة يوسف عليه السلام. لكن الشاهد هنا هو الرؤيا التي رآها يوسف وقصها على أبيه يعقوب وهو صغير، قبل ما يكيد له إخوته كيدا. قال تعالى: إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. وهنا يظهر عالم الأحلام والرؤى، وهي من علوم الكتاب الموازية للعالم المنظور لنا، ويتضمن هذا العالم كل من الغيب المطلق والنسبي، وهي على 3 أقسام. النوع الأول هو تحديث النفس، ومن الخواطر العقلية وتراكمات العقل الباطني المتراكمة أثناء حياتك العادية. والنوع الثاني تكون حلم من الشيطان القرين ليزعجك، أو من المس الشيطاني الطائف، وهي رؤى خبيثة. ومن أراد الاستزادة فليرجع إلى حلقة لعنة رصد الفراعنة. والنوع الثالث هي الرؤيا الصالحة، وهو ما نهتم به في هذا المبحث، وتكون إما بشرى من الله مستقبلية، وهو من الغيب المطلق كما حدث في رؤيا يوسف عليه السلام، وقد تحققت فعلا في آخر القصة، لكن بعد مدة دامت عشرات السنين. أو تكون تنبيه من الله لأمر يحاك لك، وهو من الغيب النسبي، أو تحذير عما غفلت عنه من الطاعات أو ما أسرفت فيه، والعديد من الأمور الأخرى. وتأتي بعد ذلك مرتبة تعبير وتفسير الأحلام والرؤى، كما هو الحال في تعبير يوسف لرؤية صاحبيه في السجن، وهي منحة من الله ثانية. ولقد تحققت تعبير الرؤى التي فسرها يوسف عليه السلام، وهو من علم الغيب المطلق. والمنحة الثالثة وهي الفتح والعلو ليوسف في الأرض، وارتفاع مكانته عند تفسيره لرؤية عزيز مصر، وكانت هي الفتح الرباني له وتحقيق بشرى الرؤيا الأولى له. ونلاحظ هنا أنه لا علاقة بين صلاح المرء من عدمه لكي يرى رؤيا صالحة، فعزيز مصر ملك من ملوك مصر غير مؤمن أصلا، وصاحبي يوسف بالسجن لا علاقة لهما بالإيمان. فالرؤيا الصالحة وتعبيرها علم من الكتاب يعطيه الله لمن يشاء، لكن ليس في مقدور أي شخص أن يعبر أو يفسر رؤيته الشخصية. إن كانت بالرموز فهذه منحة أخرى. ومن هنا نجد هنا مصداقية
علم يوسف عن ضباب علم نوسترداموس. ولعل من أشهر مفسرين الأحلام من علماء المسلمين هو ابن سيرين والنابلسي. وللتوضيح نقول إنه يمكن فقط الاستئناس بكتبهم في تعبير الأحلام، لكن ليس بالقطع، لأن رموز الرؤى والأحلام تتغير من عصر إلى آخر ومن شخص إلى آخر. ونحن ليس بصدد شرح عالم الرؤى والأحلام بين فرويد والتحليل النفسي وابن سيرين، فتلك قصة أخرى. واستكمالا لموضوع العلم من الكتاب، سنكمل في الحلقة القادمة إن شاء الله التصنيف الثالث، العلم اللدني وعلم الغيب. دمتم على خير، وتابعونا في الفصل التالي إن شاء الله.